الحياة هي واحد الفترة عمرية كنعيشوها، وكل واحد وكيفاش كيعيش. ولكن شكون اللي قال انا من بعد ما كنت كنلعب في الفلوس الصحيحة واحد النهار غادي نولي متشرد وساكن في الزنقة وكناكل من الزنقة، داري الزنقة؟ كي ماشي مشكل. المشكل هو ان المجتمع اللي انا واحد النهار كنت فرد منه وباقي لحد الان فرد منه، كينظر لك واحد النظرة بحال انت جاي من شي كوكب اخر. علاش هادشي كامل؟ واش غير حيت انا ما رديتش البال لراسي واحد النهار؟ حتى انا انسان، حتى انا عندي احاسيس، حتى انا كنحب، حتى انا بغيت نعيش. واش انا ماشي انسان؟ واش انا ماشي بشر؟ الايام فين غادي نعطي الراس؟ فين غادي نمشي؟ الله يا ربي الله، الله يا ربي الله، فين غادي نعطي الراس؟ علاش عباد الله؟ علاش كلشي كيشوف فيا بهاد الشوفه؟ واش انا ماشي بشر؟ المتاع ديال الدنيا، داكشي اللي واحد النهار كان غير كيتلاوح بين يديا، ولا دابا حاجة بعيدة عليا وكنشوفو غير بعينيا. علاش يا ربي؟ علاش يا ربي؟ علاش؟ شكون مسؤول على هادشي اللي انا فيه دابا؟ واش المجتمع ولا درتها بيديا؟ المجتمع لا ما نساوش، كاينين الناس مزيانين، كاينين الناس اللي كيبغيو يديروا الخير. ماشي انا كنت كندير الخير، لا واقيلا داكشي علاش وليت هكا، يمكن حيت ما كنتش كندير الخير. ولكن هذا شنو كيدير؟ هذا شنو كيدير؟ الله يا ربي الله، الله يا ربي الله. يا ربي دابا فين غادي نعطي الراس؟ وفين غادي نمشي؟ وشنو هو المصير ديالي؟ يا ربي دير التاويل ديال الخير، يا ربي دير التاويل ديال الخير. حتى انا بشر، حتى انا انسان، حتى انا انسان، حتى انا انسان.